النوم الجيد يقي من الكثير من الأمراض، إلى أن أحد منغصات النوم خاصة بالنسبة للأزواج هو الشخير، والذي يسبب الأرق وقلة النوم المزعجة. ولا نستغرب أن الشخير كان سببا في طلاق الكثير من الأزواج، أو على الأقل كان سببا للعديد من المشاكل الزوجية. للحديث أكثر عن هذا الموضوع يسرني أن أستضيف الدكتور محمد جبر، جراح اختصاصي أذن أنف وحنجرة وأورام الرأس والعنق. مرحبا بك في الاستوديو دكتور محمد. صباح الخير. صباح النور. أهلا. موضوع الشخير يعاني منه الكثير من الأشخاص، واللي ما يعانون منه الطرف الآخر يعاني منه. صحيح. بداية، إذا ممكن نعرف سبب الشخير أو ما هو الشخير؟ هلا الشخير طبعا هلا صار تقريبا مرض العصر. نعم. هو الشخير هو عباره عن صوت مزعج خلال التنفس. فاذا المريض عم يتنفس بشكل طبيعي المفروض ما يكون في صوت للنفس. نعم. لكن لما بيكون في عندنا تضيق بالطرق الهوائيه، سواء كان التضيق في الانف او بالفم او ما تحت الفم اللي هو بالطرق الهوائيه السفليه، رح يطلع صوت لهالشخير هذا، لانه الهواء لما بيمرق خلال انبوب متضيق رح يطلع له صوت، فالصوت هذا بنسميه نحن الشخير. المشكله بالموضوع الشخير انه هو علامه لمرض ثاني ممكن يكون مرض خطير جدا على الجسم. إذن هو عرض من الأعراض. هو عرض وليس مرض. هو عباره عن مشكله اجتماعيه حقيقه، لانه المريض اللي عم يشخر صراحه هو نايم، ما عند يعني ما عم يسبب اي مشكله له، لكن عم يسبب مشكله للشريك اللي بيكون نايم، سواء كان رفيقه او زوجته اذا كان متزوج. لكن المشكله انه الشخير ممكن يكون عم يدل على شغله ثانيه اللي هي انقطاع النفس اثناء النوم، اللي هو المريض بيكون عم يشخر بيوقف نفسه، بيشخر بيوقف نفسه. هذا تكرر الموضوع هذا هو المرض اللي هو بنسميه نحن انقطاع النفس اثناء النوم. نعم، ذكرت أكثر من معلومة يجب الانتباه عليها. بداية قلت أن هذه المشكلة لا يشعر بها المريض، إذن لا تؤثر عليه من ناحية أخرى، ربما عندما يستفيق قد يشعر بالصداع أو أعراض جانبية أخرى. صحيح. هلا الشخير اذا كان المريض عم ياخذ كفايته من الاكسجين والتنفس خلال النوم، عمليا هالصوت المزعج هذا ما بيسبب له اي مشكله صحيه. لكن الشخير في كان هو عم يخبي المرض اللي حكينا عنه لو انقطاع النفس اثناء النوم، فطبعا المريض رح يكون عنده نسبه الاكسجين خلال النوم عم تنقص سواء عن القلب او عن الدماغ، فالمريض بيفيق الصبح تعبان، صداع صباحي، بحس انه في كتير مفرزات وبلغم مجمعه بتمه، وبتلاقيه بيروح على دوامه تعبان، ما عم يحس حاله ان فول اكتيفيتي وانرجي. طبعا هي بالمراحل المبكره، لكن بالمراحل المتاخره بيوصل المريض انه لازم ينام خلال فتره النهار، ما بيحسن يكفي نهاره الا اذا نام ساعه او ساعتين. شو السبب؟ السبب انه خلال الليل ما بيكون عم ياخذ كفايته من دون ما يعرف طبعا هو، والاكسجين عم ينقص على الدماغ، فكل ما بينقص الاكسجين على الدماغ مركز النوم بالدماغ بيصحى من دون ما يعرف المريض، بينبه
المركز الاكسجين، والاكسجين بيرجع بيبعث له اشاره ثانيه لمركز النوم، بيصحى المريض بدون ما ينتبه، بيتنفس المريض من اول وجديد، بياخذ يعني نفس عميق لانه بيصير صاحي، نعم. فبيرتفع الاكسجين بالدم مره جديده، فبيرجع بينام. فبتكرر الدوره هي بتتكرر خلال الليل كثير، فالمريض بفيق الصبح ما نو اخذ كفايته من النوم، فبتلاقيه رايح على الدوام ما نو حسنان يكفي دوامه. للاسف احيانا كثير بتلاقيه بيوصل لمرحله انه ممكن يكون اذا ماشي بالسياره وقف عند اشاره ضوئيه، ممكن فتره الثواني هي الاشاره الضوئيه يستغلهم انه يغمض عيونه وينام. وهي طبعا صارت يعني وتواردت كثير بالمرضى اللي بيجونا على العياده من ناحيه الشخير وانقطاع النفس اثناء النوم. نعم، إذا ممكن نعتبر الشخير هو عرض ولكن خطير إذا لم تتم معالجته. صحيح. دكتور محمد، نشوف أيضا أن الأشخاص تختلف حدة صوت الشخير، فهل هذا يعني مؤشر إلى حدة وخطورة وتقدم هذا العرض، أم أنه فقط يختلف من صوت إلى آخر؟ صحيح. هلا صراحة الشخير نوع الشخير أو الصوت اللي عم يطلع عنده هو ما كتير بيدل على انه هو شديد ولا ما هو شديد. نعم. المهم بالموضوع الشخير هو اذا كان عندنا انه النفس عم يتوقف ولا لا، اللي هو اكثر شيء هي الزوجه او الشريك، اللي هن وقتها بتلاقي انه الشريك او الزوجه بينبه المريض وبيقول له قوم نروح لعند الدكتور، في عندك مشكله لانه عم تختنق انت بالليل. طبعا هذا الشيء بنلاقيه عند الكبار وبشكل متوارد، وهلا عم يزداد شيئا فشيئا، لكن الشيء اللي موجود هذا من زمان، وهلا دائما بتلاقي المرضى بيرجعوا فيه لعند الطبيب عند الاطفال الصغار. الاطفال الصغار بتلاقي الطفل ما بيحسن ينام على ظهره، بتلاقيه عم ينام على بطنه، بحس انه لما بينام يفتح الطرق الهوائيه ويتخلص من موضوع الشخير. لكن الاهل بتعرفي دغري بينتبهوا على اهلهم بصوت شخير عالي، فبتلاقيهم بياخذوا الطفل على الطبيب عشان يلاقوا شو سبب الشخير. إذا وضعية النوم أيضا قد تسبب الشخير حتى لو لم يكن هناك مرض. صحيح صحيح. نعم. لانه هون بدنا نوصل على مرحله اللي هي، او خلينا نقول على البند اللي هو اسباب الشخير، ليش عم يصير الشخير يعني. فهي اسباب الشخير فينا نقول هي تبعا للمنطقه اللي عم يصير فيها الانسداد. فاحيانا بتكون المنطقه موجوده في الانف، ضخامه اللحميات بالانف، انحراف حاجز الانف. نعم. اذا كانت موجوده بالقسم الخلفي من الانف فهي ضخامه اللحميات الخلفيه. اذا كان السبب موجود بالفم فهو ضخامه اللوزات، ضخامه القسم الخلفي من اللسان، ارتخاء الحنك الرخو. القسم السفلي بالمنطقه هي هو مشكله في الحنجره. كل هالامور هي مشاكل انسداديه بتسبب الشخير سواء عند الطفل الصغير او عند الكبير. إذا العمر لا يحد هذه المشكلة. لا يحد طبعا. شو يعني المراحل المبكرة، أكثر المراحل المبكرة اللي ممكن يظهر أو تظهر في هذه المشكلة؟ المراحل يعني كعمر. نعم. كعمر، هلا العمر ما له اي دور بالموضوع هذا. ممكن تلاقي طفل عمره 7 8 اشهر وعنده ضخامه لحميه وتلاقيه عم يشخر. وللاسف انه اذا كان شخير مع اختناق اللي هو انقطاع النفس اثناء النوم، هذا كثير بياثر على الاكتيفيتي تبع الطفل، بتلاقيه فايق ما له حسنان يلعب ولا ياكل ولا يشرب نتيجه نقص الاكسجين اللي عم تصير عنده خلال الليل. مركز التنفس او مركز النوم في الدماغ، فبتلاقي الطفل ما انه ان فول انرجي، ما بتلاقيه رايح على السكول تبعته بفول اكتيفيتي. فبتلاقي الاهل انه هون دغري بينتبهوا للموضوع هذا وبياخذوه على الطبيب. إذا في هذه الحالة هل هنالك علاج، وهل العلاج يستوجب تدخل جراحي؟ تمام. هلا الشخير مثل ما قلنا هن الاسباب الانسداديه له، في اسباب ثانيه اللي هي اسباب عامه اللي هي اكثر من 50 ل 60% البداني عند الكبار. البداني بتأدي انه الفات بيتركز بهالمنطقه هي، فبتلاقيه صار عنده انسداد للطرق الهوائيه، خصوصا لما بيكون متسطح على ظهره، فكل كتل الدهن هي الزايده بتلاقيها سكرت عنده الطرق الهوائيه. بالاضافه لاسباب ثانيه اللي هي عباره عن التدخين، عدم لعب الرياضه، بالاضافه طبعا للتعب والارهاق البدني. مثلا مريض تلاقيه ما بيشخر ابدا، لكن اليوم كان عنده عمل مرهق من الصبح للمساء وهو عم يشتغل، فالعضلات بتلاقيها لما بده ينام تلاقي التون او المقوي تبعتها بتنزل كثير، فبتلاقيه بيشخر. فلهيك المريض بيقول للطبيب دكتور انا عم اشخر صار لي يومين ثلاثه، بيساله الطبيب انه في عندك شيء كان شيء مميز؟ فقال له ايه والله كان عندي شغله كثير. اما عند الاطفال طبعا هو تكرر التهاب اللوز، تكرر التهاب اللحميه والناميات بالانف، بالاضافه للبدانه طبعا. نعم. هلا اذا قلنا حكينا عن الاسباب، فالعلاج بيكون هو حسب السبب. فاذا اجانا مريض ممكن نفحصه نحن ما نلاقي عنده اي سبب انسدادي بالانف، بس لكنه ما شاء الله بيكون صحته كبير.
يعني إذا هنا الزايدة، يستوجب خسارة الوزن. خسارة الوزن. وفي حالة الانسداد مثل ما قلت حجم اللوز أو تمام، اللحمية هون بيكون تدخل جراحي. التدخل جراحي. اللوزة كبيرة لازم تنشال، اللحمية كبيرة لازم تتصغر. إذا كان المشكلة في القسم الخلفي من اللسان أو بالحنك لازم كمان تدخلات جراحية، وخصوصا هي صارت تدخلات حديثة سواء في الليزر أو بتدخلات جراحية بجهاز اسمه الكوبليشن. طبعا كمان في غير العلاج الجراحي اللي هو علاج ثاني اللي هو عبارة عن قناع بيلبسه المريض خلال النوم، بنسميه نعم. نحن قناع الضغط سيباب. الاكسجين، نعم. السيباب. تمام. للاسف هذا في كثير مرضى ما بيحبوا يلبسوه، يعني بيقول لك دكتور انا بدي يعني او خلينا نقول الشريك، يعني هو بيقول لك انه انا بدي اخلص من صوت الشخير لكن بده يضل صوت الجهاز اللي هو عم يعطي صوت الاكسجين اللي هو طوال الليل. قد يكون فكمان مزعج أيضا. هذا نعم. علاج كثير ناجح طبعا، هو 100% نسبة نجاحه عموما. يعني يوقف يوقف هذا تماما العرض الشخير تماما. والمرض انقطاع النفس وماذا أثناء عن النوم. التدخل الجراحي؟ هل هو أيضا يعالج بشكل تام فوق ال هذه المشكلة؟ 90%، فوق ال 90% هو العلاج كمان بيكون ناجح، خصوصا اذا كان سبب الانسداد واضح، يعني مثلا كتله كبيره من اللسان موجوده وعم تسكر الطريق الهوائي، فاكيد لما نحن بنحل هالمشكله هي بالجراحه طبعا اكيد رح تحل الموضوع. إذا بما أن نسبة نجاح جهاز السيباب هي 100%، تنصح يعني اللي يعانون من مشكلة الشخير أنهم يتجهون لهذا الجهاز؟ صحيح. لهيك هو هلا خلينا نقول البروتوكول للمرضى اللي عندهم شخير، خلينا نقول مريض عنده شخير ما بيعرف اذا عنده انقطاع نفس اثناء النوم، فراح يراجع الطبيب. الطبيب بهالمرحله هي راح ياخذ منه القصه، يفحصه فحص كامل، يعمل له منظار، وبنسميه نحن كمان في شيء اسمه اللي هو المنظار التنفسي اثناء النوم. نعم. يعني بنخليه المريض ينام وبنعمل له منظار، دخل كاميرا وبنشوف هل عم يصير كولابس او انقماص بالطرق الهوائيه خلال النوم، فنحن فينا نعرف وين المشكله. تمام. وكمان في عندنا كمان بعدها الدراسه اللي بنسميها دراسه النوم، اللي هو المريض بينام بالمستشفى 24 ساعه وبنوصله بالكترودات بنشوف وين المشكله تماما عم تصير عنده. نعم. هلا الخطوه اللي بعدها هي عباره عن تو اوبشن، او خلينا مسارين. اذا لقينا انه المشكله الانسداديه واضحه تماما وانه عنده شغله عم تسكر له الطرق الهوائيه، طبعا دايركتلي ممكن نحن نشيل هالكتله هي او نصغرها سواء باي طريقه من الطرق. وبعد بعد الجراحه بنشوف المريض قديش استفاد، وعلى اساسه ممكن يستعمل بعدين الجهاز او ما يستعمل الجهاز. نعم. اما اذا لقينا انه الانسداد عم يكون عنده موجود لكنه ما 100%، فطبعا اكيد هون الادفايس هو انه يروح لموضوع الجهاز، وبعد الجهاز بعدين اذا احتجنا لاي تداخل جراحي طبعا ممكن قيام فيه. شكرا جزيلا دكتور أهلا محمد، فيكي. فتنا بهذه المعلومات. شكراً. وشو تنصح نهاية المشاهدين؟ والله بنصح لعب الرياضات، تخفيف الوزن. وبحب اذكر بس طرفه هيك بالنسبه للشخير والقطاع النفسي لانه صارت معي من فتره، انه عاده تلاقي المريض او المريضه جايين مع البارتنر يعني وبيقول لك انه دكتور عم يشخر، اضطرينا لفصل الغرف. الشيء الجديد اللي صار معي انه هلا جاي الاب وهو جاي معه زوجته وجايين الاولاد انه عم يشكوا انه دكتور نحن لما بنطلع رحله نحن بنحجز كلاتنا باوتيل وبنحجز للوالد باوتيل ثاني. يعني لهذه الدرجة ممكن هذا العرض يسبب مشاكل صحيح في 100% العائلة من صوت والزواج. الشقير يعني يعني لازم لازم دائما ينتبهوا للموضوع. صحيح. ولازم يتاخذ الموضوع الشخير بأهمية بالغة وجدية. صحيح. شكرا جزيلا دكتور أهلا وسهلا محمد. فيك. يا مستمرين معكم مشاهدينا ولكن بعد الفاصل.